عيب غالبية عشاق الأنمي والمانجا في المجتمع العربي خاصة هو عدم رؤية الأعمال بزاوية مختلفة، فتعلقنا الكبير بالشخصيات يحجب علينا رؤية الحقائق التي يتركها لنا الكتاب في غالبية القصص والأفلام. وهذه الحيل هي التي يقوم بها إيسياما في قصة هجوم على العمالقة، وقاموا أيضا بتطبيقها في أغنية نهاية وبداية هجوم العمالقة البارت الثاني الموسم الرابع، وأيضا في العديد من الأغاني. سنشرح كل شيء اليوم. هذا الفيديو هو تكملة للمقطع السابق. إن كنت متابع للأنمي فالمقطع يتضمن جرعة زائدة من الحرب. لا تنسوا دعم الفيديو بلايك واشتراك، ولنبدأ على بركة الله بعد هذا الفاصل. سنبدأ مقطع اليوم بفيديو نزلته قبل مدة وتحدثت فيه عن 3 كلمات ذكرت في الأغاني كثيرا. هذه الكلمات هي الغروب، الغسق والفجر. سأترككم مع جزء بسيط من المقطع لأننا سنحتاجه فيما بعد. تكررت في أغلب أغاني هجوم العمالقة 3 كلمات مرات عديدة، وهي الغروب، الغسق والفجر. إيسياما ذكر هذه الكلمات أيضا طوال القصة، وأدرجها كذلك كعناوين. الفصل 130 فجر البشرية، والفصل 125 غروب، وهو الفصل الذي بدأ فيه التحالف بين هانجي والقائد ماغا. فما الغاية من هذه الكلمات، وهل لها دلالات مرتبطة بنظريته حول تغيير النهاية؟ الصورة أمامكم هي لدورة تعاقب الليل والنهار. لدينا الغروب، يليه شفق المساء، الغسق، وثم يأتي الليل وبعدها الفجر. تعلمون يا أصدقاء أن إيسياما أخذ خريطة العالم وقام بقلبها رأسا عن عقب في هجوم العمالقة، بحيث تكون إفريقيا هي قارة مارلي، وجزيرة باراداس هي جزيرة مدغشقر. لو قمنا بقلب اتجاه الدورة فستصبح معكوسة وتعطينا الآتي: الغسق، يليه شفق المساء، ثم الغروب. هذا الترتيب لو قارناه سنجد أن الغسق يمثل البداية ونقطة انطلاق الخط الزمني للمانجا. شفق المساء يمثل القصة التي شاهدناها في المانجا. الغروب يمثل نهاية المانجا، وكما ترون فإن رسمة المجلد الأخير يظهر غروب الشمس. شفق الصباح يمثل حرب إيرين الأخيرة في جدول الزمن الخاص بالمانجا. أما الفجر يمثل النهاية الحقيقية التي يريدها إيرين، وهي أن يرى الفجر بدون جدران. كما رأيتم الغسق يمثل بداية المانجا، الغروب يمثل نهاية المانجا، والفجر يمثل نهاية الأنمي. لو عدنا لأغنية قداس الفجر الخاصة بالموسم الثالث والتي تقول كلماتها: ندير ظهورنا للغسق، وبدلا من ذلك اخترنا أن نتشبت بالفجر الصاعد. هذه الكلمات تشير على أن إيرين سيدير ظهره لنهاية المانجا ويختار الطريق الصحيح نهاية الأنمي لإيقاف دورة الكراهية. تقول أيضا الكلمات: من المبكر أن يشرق فجر القداس لأن الشمس لم تغرب بعد، إشارة هنا على أن أحداث الأنمي تأتي مباشرة بعد أحداث المانجا. لنعد لدورة تعاقب الليل والنهار، ولكن هذه المرة سنأخذ 3 كلمات والتي تأتي تباعا: الغسق والليل والفجر. لو قمنا بربط هذه الكلمات مع 3 شخصيات و3 أغنيات النهاية، الإندينج الأولى والإندينج الرابعة والإندينج الأخيرة التي حصلنا عليها، سنجدها تطابق 3 شخصيات مهمة في القصة: هيستوريا وميكاسا وإيرين. قد يبدو لكم كلامي غريبا، لكن ستفهمون الآن مع هذا الفيديو. كما رأيتم يا أصدقاء يوجد ارتباط كبير بين ال3 شخصيات، لكن الغريب أنه يوجد اختلاف وحيد في الأغنيات ال3. ترى هيستوريا في آخر الأغنية الغسق، بينما يرى إيرين في آخر الأغنية الفجر، لكن ميكاسا الوحيدة التي أمامها الجدران التي تحجب الرؤية عنها. فهل هذا دليل آخر على عدم تمكنها من رؤية الحرية التي سيحصل عليها إيرين في الأنمي؟ أغنية النهاية التي نزلت في هذا البارت تحدث قبل الأوبننج. لماذا؟ سنفسر كل شيء. تبدأ الأغنية بإيرين الذي يستيقظ في عالم يشبه الحلم، حيث تغطى المناظر الطبيعية بالزهور البيضاء. يمسك إيرين سكين ملطخ بالدماء في يده اليمنى. هذه المشاهد هي مأخوذة بأكملها من الفيديو الموسيقي الشهير قداس الفجر لفرقة لينكد هوريزون. كما ترون كلا الشخصيتين يحملان سكين في اليد اليمنى، وقد تحدثت عن هذا في هذا الفيديو قبل مدة
طويلة. كما ترون هذا الشيء يمثل إيرين الصغير يتبع إيرين البالغ، وهناك سوف يعلم إيرين الصغير بأنه في الخط الزمني الأخير سيفعل إيرين الأنمي الهدير كاملا، حيث سيحاول إيرين الصغير إيقاف إيرين الكبير لكنه سيفشل في الأخير. الفيديو ستجدونه في الوصف لمن يريد أن يتعمق أكثر. تقول كلمات الإندين: إذا امتلكنا أجنحة مثل الطيور فيمكننا الذهاب لأي مكان. إذ لم يكن لدينا مكان لنعود إليه فقد لا نتمكن من الذهاب إلى أي مكان. هذه الكلمات تحدثت عنها في مقطع عودة يومير للحياة في الأنمي، حيث قلت لكم أنه لا بد أن يكون لإيرين عائلة ليعود إليها في الأنمي، مثلما قال البومة سابقا. 家庭を持て。は？妻でも子供でも町の人でもいい。壁の中で人を愛せ。それができなければ繰り返すだけだ。 في حالة تدمير الجزيرة فإن إيرين ليس حرا ولن يكون لديه مكان ليعود له. في ختام الأغنية الأخيرة تبين لي أن الكلمات تصف نهاية المانجا زائد اللحظة التي يكتشف فيها إيرين نتيجة قراره في المانجا وتدمير الجزيرة بعدها. فكيف ذلك؟ تقول كلمات الإندين: سأحميك حتى لو اضطررت للتضحية بكل شيء. وهذا ما حصل في نهاية المانجا. إيرين ضحى بنفسه وحمى ميكاسا. في نهاية الأغنية يقول إيرين: حتى لو كان هذا خاطئا لن أشك إطلاقا فيه، فالصواب هو أن أثق في نفسي. في المانجا وثق إيرين بأصدقائه، لكن في الأنمي سيثق في نفسه لا غير، لأن المستقبل في الأنمي لا يمكن تركه للآخرين. بالنسبة للأوبنينج فكلماتها تأتي ارتباطا بعد الإندينج، وهذا واضح من الكلمات، حيث إيرين يتحدث عن نفسه بعد موت ميكاسا. يقول إيرين: كل ما أردت فعله هو أن أقوم بالأفعال الصحيحة، لم أرغب يوما بأن أكون الملك. وكأن الكلمات تقول بأن إيرين أصبح الملك رغما عنه في الأنمي. يقول إيرين أيضا: ما أردته هو أن أنقذ حياتك وليس أن أحمل سكينا. هو أراد إنقاذ ميكاسا في الأنمي، لكن واضح من خلال الكلمات أن ميكاسا ستموت عن طريق الهدير. أخبرني ما الذي فاتني بينما كنت أتجول في الضباب الكثيف. سيعلم إيرين كل ما فاته بعد موته في المانجا، وهذه إشارة لرؤيته للعالم المهجور الذي ذكر أيضا في أغنية نهاية البارت الأول، حيث تقول الكلمات: رأيت لمحة لعالم مهجور، إن خسرت كل شيء وتعطرت وسقطت لن أنظر بعيدا. ومعنى هذه الكلمات قد حدثت في المانجا، ولم يرى إيرين الفجر بدون تلك الجدران. إذا خسرت كل شيء خارج الجدار سأبقى حيا لأموت في يوم آخر. وهذه واضحة وضوح الشمس. إيرين لا يزال حي وسيموت من الشيخوخة في الأنمي، كما مات في مقطع أغنية قداس الفجر. في الخط الزمني الأول عاش إيرين وميكاسا بينما غالبا آرمين مات. في الخط الزمني الثاني عاشت ميكاسا وآرمين بينما إيرين مات. لكن في الخط الزمني الأخير والذي يمثل الأنمي إيرين وآرمين سيعيشان، لكن ميكاسا ستموت. في أوفا ميكاسا لم يظهروا لنا السرعوف يقتل الفراشة عبثا ومن أجل لا شيء. هذه الرسمة الخاصة بأوفا ميكاسا أكدت أن ميكاسا هي الفراشة وإيرين هو السرعوف. في الفصل 137 رأينا الثلاثي ميكاسا آرمين وإيرين يتسابقون نحو الشجرة. كان آرمين الأخير، لكن في الأوبنينج الأخيرة رأينا ميكاسا في الخلف بعكس الفصل 137 وبنظرة تبدو غريبة نوعا ما، إذ تم تركها في الخلف. الأستوديو يا أصدقاء لم يغيروا مكان ميكاسا وآرمين من أجل لا شيء، ولم يظهروا إيرين يصرخ من الألم قبل أن يدوس العملاق الفراشة أيضا من أجل لا شيء. صراخ إيرين في الأوبنينج هو حصر على موت ميكاسا، فكل الدلائل تتلاقى في نقطة واحدة تؤكد أن نهاية الأنمي ستكون مختلفة عن نهاية المانجا. ممكن تشبيه الحقيقة بالهرم ذي الأوجه المتعددة، حيث لا يرى الإنسان منه إلا وجها واحدا في آن واحد، وهذه الحقيقة سيعلمها كل مشكك للنظرية في الأخير. هنا نكون وصلنا للنهاية. إن كنتم تريدون أن نستمر في تقديم مثل هذه المقاطع فما عليكم إلا دعم القناة، وشكرا للمشاهدة. أراكم في فيديو جديد والسلام عليكم.